رحم الله الشيخ العلامة الباكستاني إحسان إلهي ظهير، الذي جاهد بقلمه في فضح الرافضة والإسماعيلية والصوفية والبابية والبهائية والفرق المنحرفة المارقة. دعوني أستعرض وإياكم بعض من هذه المؤلفات النفيسة التي لا يستغني عنها قارئ ولا باحث. هذه سلسلة رد فيه على كاتب مصري اسمه علي عبد الواحد وافي، ألف كتابا بين الشيعة والسنة ردا على كتاب الشيخ إحسان من 5 كتب حول الرافضة: الشيعة والقرآن، الشيعة والسنة، وهذا كتاب الشيعة والسنة، وهذا من أواخر كتب الشيخ إحسان: الشيعة والتشيع والشيعة وأهل البيت. هذه الرسالة تعتبر أضخم كتب الشيخ إحسان، تقريبا تقع في 750 صفحة، تكلم فيها عن الإسماعيلية، تاريخ وعقائد. وهنا رسائل أخرى متفرقة: البابية، عرض ونقد، وهذا كتاب عن البريلوية، وهي فرقة نشأت في شبه القارة الهندية أشبه بالفرقة السنوسية والرفاعية ونحو ذلك. البهائية، نقد وتحليل. وأخيرا القاديانية. أخيرا هذه رسالة عن التصوف، المنشأ والمصادر، ويعتبر الجزء الأول، وهذا يعتبر الجزء الثاني، دراسات في التصوف. وهذا الكتاب يعتبر آخر مؤلفات الشيخ إحسان رحمه الله، والذي ألفه في عام 1407 قبل حادثة التفجير ب7 ساعات. وهذه الحادثة التي حدثت في لاهور في جمعية أهل الحديث في عام 1407، والتي أصيب على إثرها الشيخ، ثم نقل بتوصية من الشيخ بن باز وبأمر من الملك فهد رحمه الله أجمعين بطائرة خاصة إلى الرياض للمعالجة، لكنه رحمه الله توفي قبل علاجه، وصلى عليه الشيخ بن باز وجموع من المسلمين في الرياض، ثم نقل إلى المدينة ليدفن في البقيع رحمه الله رحمة واسعة. الشيء العجيب اللي يشدك حقيقة في كتب العلامة إحسان إلهي ظهير هو كثرة المراجع التي يرجع إليها، سواء من لغة القوم أو حتى من الكتب التي ردت عليهم. لا تجد كتاب من كتبه تقل عدد المصادر والمراجع فيه عن 250 مرجع. وهذا مثال. هذا مثال آخر في كتابه التصوف، رجع فيه لما يقارب 357 مرجع، مع أن الكتاب لا تتجاوز صفحات 300 صفحة. يسأل البعض عن هذه الطبعة التي بين يدي، هي طبعة جيدة صادرة عن دار ابن حزم بالقاهرة، وسأضع رقم للواتساب لمن أحب أن يقتني نسخة منها. وفقنا الله وإياكم لكل خير.